Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan baca surah Al-Mulk ayat 1 hingga 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafur. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fil khalqir rahmani min tafarrud farji basaraha tara min futur. ثم ارجع بصرك مرتين ينقلب إليك خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح بها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا له عذاب السعير وللذين كفروا بربه عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا لو كنا نسمع ولكن ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقوا أصحاب السعير. إن الذين أشركوا ربهم بغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون من هو في ضلال مبين أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير كمصافات ويكبي ما يمسكون إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن للكافرين إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما أوتوا الفتنة وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله وما من رحمنا فمن يجيب الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق Allahul Azim. Itu saja untuk hari ini baca surah Al-Mulk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.